السلام عليكم، مرحبا بكم في الجزء الجديد من البروجي ديالنا اللي هو رياكت بلوغ برياكت هوكس وفايربيز. في الجزء السابق كنا شفنا كيفاش شنو زدنا في داك الجزء. زدنا والله ما عقلت الريشيرش زدنا داك الكومبوننت كدا كداشي ملي كيعطينا داك الايرور. في هذا الجزء هذا غادي نشوفو كيفاش نزيدو كيفاش نزيدو الكرييت، كيفاش نزيدو زعما بوست في لاباز دو دوني ديالنا. فغادي نزيدو واحد الكومبوننت، اخر غادي نزيدوه في كومبوننت، غادي نسميوه كرييت بوست كرييت، والله وقيلا راه كاين ديجا كاين صافي بدا حبس كاين هاد كرييت بوست هذا راه ديجا كاين. بعدا خصنا غادي نمشيو للهيدر، في الهيدر حتى يكون عندي الاوت عادي يتافيشالي داك الكرييت بوست. الا ما كانش عندي الاوت ما كنتش مكونيكتي ما يتافيشاش. فغادي نجي لهنا هنايا ولا غادي نجيو لهنايا كاع غادي نزيدوه هنايا حتى هو نزيدوه غير داخل هاد اللعيبه هادي. غادي نجي لهنايا وغنزيد هذا، غادي نقول اجوتي ولا بوستي ولا شي حاجه بحال هكدا بوستي. هنايا غادي نديرو كرييت، غنخليوه لينك وما عرفتش واش راني زايد الاخر ولا ما زايدوش. زايد كرييت راه كاينه. فدابا الا جينا لهنا غنلقاو تزادت عندنا هاد بوستي. الا كليكينا عليها غتدينا كرييت بوست. فغادي نجي في كرييت بوست هنايا. اول حاجه غادي نديروها غادي نديرو الامبورت فايربيز، حيت غادي نحتاجو فايربيز فروم فايربيز. هذا ما يعطيناش، نديروها مانيوال فايربيز. من بعد غادي نزيدو واحد الكوست، ولا بعدا خلي هادشي نزيدو بعدا غير الفورم عاد نهضرو فيه، عاد نشوفو كيفاش غادي يكون الشي الاخر. فغادي نمشيو هاد الريجستر، غادي نريكيبيريو نفس الفورم، نزيدو بعدا الفورم عاد نشوفو. حيت انا براسي راني مازال دابا ما عارفش كي غندير اكزيكوتور، حيت راه مازال ما حتى انا مازال ما خدمتهاش. دابا عاد غادي نخدم هاد كرييت حيت مازال ما زدتهاش. فغادي نجي لهنا غادي نزيد الديف ديالي، فغادي نفتحو هادي ونزيدو هنايا. عندنا البوست غادي نزيدو واحد الكوست، غادي نسميوها بوست وهنايا غنقولو سيت بوست. غتكون react.useState، غادي يكون اوبجيكت اللي هو فيد. فالبوست عندنا فيه التايتل وعندنا فيه البادي عندنا فيه ايميج اللي هي التصويره، وعاد عندنا فيه فغادي نخليوها فيد. وعاد عندنا هنايا created at. كنظن بان هاد ليماج ما غاديش نحتاجوها، ولا غادي نحتاجوها حقا على حسب السميه ديال ليماج نسيت، حيت داك ليماج فيها بزاف ديال الخدمه. المهم غادي نمشيو دقه. فعندنا set post، غادي نزيدو هاد handle form submit اللي هي الفانكشن فاش نكليكي على submit ديال الفورم. غنزيد ايفنت، غادي نفتح وغادي ندير ايفنت prevent default، وغادي نزيدو هاد الهاندل input change حتى هي handle input change، نعطيوها الكوست حتى هي غادي تاخد ايفنت. فهنا فاش كيكون عندنا غير بارامتر واحد بلا ما نحتاجو نزيدو لاكلاس. هنايا غادي نقولو set post
هنايا في بوست غادي نديرو كيف سبق ودرنا في اليوزر كريدنشلز. قلنا غياخد اوبجيكت، هذا هو عبارة على اوبجيكت غادي نعطيو هنايا بوست يعني القيم القديمة، وغنزيد عليها القيم الجديدة اللي هي events.targets.name، وغادي نعطيها لا فالور اللي هي events.targets.value. هنايا 3 ديال لي بوان ماشي غير بوان وحدة. فهادشي اللي كاين هنايا غادي نديرو بوست بوان تايتل. هنايا غادي نمشي بوست ديتيلز باش نريكوبيري داك التكست اريا. عندي هنايا التكست اريا غادي نهزها من هنا، غادي نجيبها هنايا بلاصة هاد الايميل هذا. غادي نديرو هذا بعد النيم ديالو ماشي هو نو برينون، نو النيم ديالو هو تايتل. هنايا هنايا تيتر وهنايا تايتل. هنايا في الفاليو قلنا غادي نعطيوها بوست بوان بادي، ياك عطينا البادي في داك الاخر بوست بوان بادي. وهنايا غادي نيكزيكيوتيو غير هاد الفونكسيون نفسها، متنساوش نديرو هاد اللعيبه اللي درنا هنايا بوست بوان بادي. وهنا بليس هولدر غادي نديرو لها ديسكريبشن. هنايا 30/10. هنا في النيم غادي نعطيوها شنو النيم اللي قلنا عطيناها بادي. هنايا هاد الإيديمان اللي مندير بيه. هنايا غادي يكون عندنا التيب اللي هو فايل، والنيم نعطيوها ايميج، هادي التصويرة. هنا في هاد الهاندل غادي تكون واحد الفونكسيون واحدة أخرى من بعد غنزيدوها، والفاليو حتى هي مغاديش نحتاجوها. بليس هولدر هادشي معندنا نديرو بيه. هنايا required فايل والنيم ديالها ايميج، فمن بعد غادي نشوفو التريتمون ديالها. وهنا فاليدي. فدابا إلا درنا اونجستري غادي نشوفو اكتواليزيو، فعندنا التيتر، عندنا الديسكريبسيون. هنايا تشوز فايل نو فايل تشوزن. انا غير حيت عندي النافيغاتور باللونجلي داكشي علاش مافيشي هنا تشوز فايل، وعندي فاليدي. الا كليكيت على فاليدي غيقولي لو الشون الاول راه required، وهنايا ماشي انسكريبسيون انما بوستي. فين نشوف فين وصلنا 8 من الدقائق. فغادي ربما نوقف هنا، نتلاقاو في الجزء القادم. فخصني عاد نشوف كيفاش ندير الابلود ليماج، حيت الابلود ديال ليماج فيه خدمه. فعلى ما نقاد داكشي وغادي نعاودو نرجعو نكملو لاجو. فبقى لنا غير لاجو، غادي ناجوتيو تقريبا واحد الفيديو ولا جوج، غير ناجوتيو. الفيديو الجاي غنديرو فيه لاجو، ربما الفيديو اللي موراه غيكون هو الاخير نديرو هكذا كيفاش نافيشيو في حالات ما الى حيت شي خطرات. مثلا دابا انايا مديكونيكتي، فنورمالمون ما خصنيش نبقى هنا، خصني اون فوا ديكونيكتا فخصني نمشي لاباج داكوي. المهم داكشي غادي نريغلو من بعد. دابا الا كنت انا درت هنايا شي مديكونيكتي ودرت شي ايميل اللي ما كاينش، مثلا درت شي ايميل اللي ما كاينش، هادو الحوايج اللي خصنا نزيدوهم هما لا جيستيون ديال لي زيرور. درنا هنا شي مود باس ولا كليكيت على فاليدي، فهو راه كيف شفنا من قبل كيديني للاخر، ولكن الا جيت لهنا غيقولك there is no user record corresponding to this identifier, the user may have been deleted. فخصنا نافيشيو هاد الميساج هذا. ودابا المشكله هو انه فايربيز فهي كتدعم غير لونجلي، فخصنا نتيستيو على هاد الكود. الا كان مثلا الكود auto user not found غادي نافيشيو بلاص حنا ما نافيشيو هاد الميساج، غنافيشيو
ميساج اخر. المهم هادشي غادي نشوفو كيفاش نديروه. انا خليتهم هما التوالا، شوفو كيفاش نديروه من بعد. دابا غادي نكملو البوست ديالنا. حيت نورمالمون في كرييت نشوف الا مشيت لكرييت، في كرييت ما خصوش يديني ليها مادام انني ما مكونيكطيش. المهم غادي نشوفو هادشي كيفاش نديروه. نقدروا نزيدو في اليوز افكت ونتيستيو. الا كان عندنا الاوت يوزر هو هذاك، ما كانش عندنا الاوت يوزر غادي نصيفطوه، ولا نديرو هذا دابا كاع نشوفو نديرو هذا دابا كاع. غادي نزيدو رياكت يوز افكت باش يبقى لنا غير لاجو ديال البوست ديالنا. غادي نجي غادي نحيد هذا هنايا، ما غادي نعطيوها غير الفيد. هنا غادي ندير الامبورت. راه ديجا عندنا في ليوتيليزاتور في الاوت كونتكست فروم شنو عندنا تما، فهو عندنا في الكومبوننت ياك اوت، عندنا في الدوسي كومبوننت سميتو اوت كونتكست. اوت عندنا في الاوت كونتكست فغادي نريكوبيريه. فقلنا من بعد ما كنريكوبيريو الكونتكست، فالكونتكست غادي نريكوبيريو منو الاوت يوزر، يعني اليوزر اللي مكونيكتي. الاوت يوزر فغادي نريكوبيريو. قلنا كيف شفنا من قبل من رياكت مع يوز كونتكست. هادي يوز كونتكست غادي تاخد الاوت كونتكست اللي هادي هو هذا، غادي تاخد الاوت كونتكست. صافي بقينا هنايا صافي. غادي تاخد الاوت كونتكست اللي هو هاد الكونتكست هذا. من بعد صافي غادي نتيستيه بهذا. فهنايا غادي نحتاج البروبس باش نريكوبيري الهيستوري باش نخدم بالروتين. فغادي نقول if not الا ما كانش عندي اليوزر، غادي نخدم بالبروبس و history و push ونصيفطو ليوتيليزاتور لوجين ولا لوجين. نصيفطو لوجين. هنا شنو قالك هنايا اوت يوزر. هاد الاوت يوزر غادي نزيدوها على dependency فعلا اونريجسترينا دابا. دابا نبقاو حنا في البروب هيستوري البروب كداش. فإلا مشينا غيدينا اللوجين. إلا درنا كرييت فكيدينا اوتوماتيكيا اللوجين. انا كنظن بان بلا ما تزيد هاد الاوت يوزر هنايا، حيت هو ما غاديش ولا حيت هو كيتغير داكشي. علاش؟ حيت هو يقدر يتغير. فإلا يقدر يتغير حيت إلا ما كانش، حيت إلا كان غادي نخليه يخلينا ندوزو، ما كانش ما غاديش يخلينا ندوزو. دابا راني في اللوجين. إلا مثلا سكونيكتيز دابا، إلا درت اونطري مشيت لبوستي، فدابا غادي يدخليني ندوز. علاش؟ حيت ديجا راني كونيكتي. ولكني اون فوا نديكونيكتا فغيديني الكونيكسيون. فهذا هو الاخر يعني هذا هو السيستم ديالنا اللي زدنا ديال باش كنديتيكتي واش راه اليوتيليزاتور كونيكتي او لا. فغادي نوقف هنا وغادي نتلاقاو في الجزء القادم فين غادي ندوزو للجزء المهم اللي هو نديرو الابلود ليماج فاير بيز ونزيدو البوست ديالنا ونافيشيو. فغادي نوقف هنا ونتشوفو في الجزء القادم.